خلي بالك من الواد ده، خلي بالك، خليك في حالك، انا مش بشاهد جمالك. اوعى تقول لي مالك ايه اللي حصل لك. الواي كرو هنا قاعده بتتفرج، طبعي جاي يصلح، راب عربي فتح صحصح، فتح اتفتح اتنحنح، اوعى تفكر جاي يتفسح. واي كرو فاميلي تعالى عندي، على رجلك في العربيه يلا يلا هدي. لا مش كده، بص جيبها كده جيبها كده جيبها كده، هي ماشيه كده، مش فارقه اي حد يتكلم، حدي بالفرد اللي في رجلي يمين او شمال. خلي بالك مني، خلي بالك من الواد ده، شد حيلك يا ابني متعتمدش على حد، البقاء للأقوى البقاء للأشد، فيش حد يعرف يعدي من السد الكبير. الدنيا دي سفينة الناس عايشة فيها، غابة وحوش، المهم مين يدوس، مين هيكمل، مين هيتحمل، مين هيستحمل من غير ما يتألم. كمل اتكلم اتعلم سلم، راية الهزيمة حرب عصابات بس ضد الجريمة، هجوم الطوفان من ملوك المدينة. خلي بالك مني. خلي بالك منه ولا مش تخلي بالك منه، سكيلي دبل جي هو ده اسمه. خلي بالك من الواد ده عشان الواد ده لما بيمشي في المعهد يقولك ابعد عن ده. طب ليه؟ عشان ده اساس كل مشكلة. مين ده؟ ده واحد من الواي فام، تسمح تركز في المزيكا والكلام، لو فضلت واقف مكانك يبقى ليك الكلام. كل حفلات تحديد مكانك عشان تشوفنا من قريب، وده اكيد ما احنا دايما تحت الارض بس باينين. لما كان حلم حياتي اني اعيش. طب انا عايزك بس تحسبها، انت عملت ايه لحد دلوقتي وتحسبها، تقعد تعد وانت بتعد تعدي بيك الايام والسنين والاحلام. خلي بالك ما تسبقش الدنيا بخطوه، واحسبها صح بلاش فضول، كلام مصنوع من ممنوع، وحاجات عجيبه جوه سكون الموضوع، والحكايه مش توته توته دي البدايه، الكلام مش خلي بالك